اليوم جيت لبيما البنات وبغيت ن partager معكم شنو لقيت فيه. شوفوا، لقيتهم دايرين واحد le rayon spécial رمضان، يعني فيه كاع الميعنات ديال رمضان، بلاطوات، داكشي اللي غتحتاجو في رمضان ولا دايرين المهم thème رمضان. هانتوما البنات شوفوا لي هذا le service هذا شحال زوين. شوفوا جاي في ال noir وجاي منقوش بحال هكا كيف ما كتشوفوا بالابيض. ها انتم شوفوا le service كي داير، وشوفوا لي هاد البلاطوات اللي كاينين الفوق البنات، ولا des présentoirs، يعني تحطوا فيهم بيتزا ديالكم، البطبوط، مسمن، اي حاجة. ها انتم الثمن ديالهم 9.99. وشوفوا الطويجنات البنات، شوفوا الطويجنات شحال زوينين، شوفوا اللوينات ديالهم واعرين الصراحة، طويجنات غزالين. هانتوما كاينين في الخضر وكاين في هذا البيج وكاين noir et blanc، وكاينين هادو البنات ديال العطريه. ها هما البنات هاد le set هذا ديال les boîtes، هانتوما الثمن ديالهم. وكاينين هاد les boîtes البنات حتى هما ديال السكر والقهوة واتاي. المهم نتوما تقدروا ديروا فيهم اللي بغيتو، انا غير قلت السكر والقهوة واتاي. المهم حيت كاين ثلاثة ديال les boîtes. وكاين البنات هاد الصينيات هادو مرايات كيف ما كتشوفوا دايرين 11.42. والمهم البنات هادشي اللي كاين، داكشي غزال. ويا اختي اجي نكملوا المعنات اللي لقيت في بيهم. شوفوا البنات راه مازال ما كملتش، البارح بغيت نحط لكم الفيديو وما ساليتش. شوفوا البنات هاد القصيعات شحال زوينين، هاد القصيعات فنين ديال العود وهما مغلفين من الداخل غزالين، دايرين 19.99. شوفوا لي هاد البلاطو تاني، ها نتوما البنات شوفوا، وشوفوا هما القصيعات الصغيورين ديالهم. ها نتوما راه ما كاينش غير couleur وحده، كاين بزاف. وشوفوا لي هذا البنات، هذا البلاطو ولا هذا ال présentoir هذا شحال غزال. هذا ديري فيه les fruits secs، التميرات، الشريحة ديالك، اي حاجة تجي فيه. صراحة رائع هذا، عجبني تزيني به الطبلة ديالك كيجي magnifique. وشوفوا لي البنات هاد بحال des ramequins، نتوما كتشوفوا هنايا، هادو كديري فيهم المعسلات، مثلا البريوات، الشباكيه، التميرات. المهم داكشي الحلو ما كنبغيوش نحطو منه بزاف. du coup هاد les coupelles هادو زوينين تحطي فيهم هاد المسائل هادي، هاد الشيء ديال الحلاوة. فكرة زوينة باش ناكلو غير شوية من الحلاوة وما ناكلوش بزاف.